اهرب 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 يا ويل. كم محاولتين يبقى ثلاثة. ماشي ماشي هوبا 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 هوبا. داخلين على الصيف وهنحتاج مراوح زي دي. هول داون انا اتاك بوتون فور تشارج اتاك. هول داون انا اتاك بوتون فور تشارج اتاك. مش عارف يعني ايه. نكتشف بقى جوه اللعبه. انتوا عاملين ايه الاول؟ ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ يلا بينا يلا بينا. امسك البتاع دي. استنى عم خد ايه عم النينجا. انت كمان هنزل لك تحت ولا اطلع فوق ولا اعمل ايه؟ ايوه ما ماتش ده ده بيطلع تاني. تمام يعني اطلع فوق مش انزل تحت. قلت برضو ان تحت مش واضحه كده في حاجه غلط. في هليكوبتر ولا ايه؟ انا سامع الصوت. ايه ده خلاص كده سابتني كده. يلا بينا. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ تضربني تضرب صاحبك. مؤاخذة يا جدعان مش لسه افضل اضرب واعمل. بص اللي قاعد ده انت والله انت رايق يا ابني. يلا سلام. اوه ماشي. هعمل ايه؟ راح فين؟ ماشي. اخي ما بحبش البتاعة دي. كده كده يلا بينا. ماشي سلام. اوه يا ابن اللذينة. خلاص كده مفيش عربية تجري ورايا ولا حاجة ولا قطر ولا ترماي ولا مترو. يلا مين فينا؟ مفيش حاجة مفيش حاجة. ماشي كده برضه لازم اضربهم عشان السلم يعني. ايه اوعى من النينجا. ايه ده كله ايه ده كله؟ اوعى تقع اوعى تقع. خد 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 خد. اه مات. يلا بينا يلا بينا. بص ايدي مشيت في اللعبه انا بقيت خلاص كده خلاص. اعمل ايه؟ اوعى ايه. وليه يا ابن الذين؟ انا هات البتاع دي ونط على البتاع اللي ما بحبهاش دي. وليه وليه وليه. ماشي وي يا ابن ال هو ده غلس قوي. اه هنا ايه كده كده كده. ماشي ولا ايه مستنيني؟ هنا اعمل ايه؟ نط كده خلاص. ماشي كويس ما موتش. ايه ده؟ الحتة دي انا يا عم استنى بس شوف البتاع دي. اوه وارجع تاني. حلو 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 حلو. محاولة زيادة كمان. الله عليك هو عليك.
ارجع ارجع اعمل. طيب ايه ده؟ السلام عليك. ماشي غالبا لازم اضربهم. ايه ده كله يا جدعان؟ طب دي فيها ايه؟ طيب صحة؟ ايوه اديني فرصة. ماشي ها تعالوا هنا بقى. بيضرب صاحبه. تعالى تعالى ده انت جميل تعالى يا ابني. ايوه لا يا اسطى تعالى كلهم عليك كده. واحد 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 حلو. تعالى كده تعالى حلو حلو قوي حلو قوي كده. ايه دي اول مرحلة يا جماعة؟ تسعة كان فاضل واحدة بس من الدراجون الاحمر. يلا بينا. collecting 10 red dragons in a level will reward you with a gold dragon. لما تجمع 10 من الدراجون الاحمر اللي هو التنين الاحمر ده الرسمه بيدي لك دراجون ذهبي هديه. مش عارف بيعمل ايه بس ماشي ماشي. انا فاكر ان ده كان اسانسير صح كده؟ ماشي. في بابين في بابين راح يمين ولا شمال؟ ماشي. طب هنا كده فين في ايه؟ اه لو طلعت من الناحيه الشمال يعني هي هي ماشي. وده طلع يجري. من الذين وقعوني. طلع يجري. يلا بينا. بسرعة اهرب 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 يا ويل. هات كم محاولتين يبقى ثلاثة. ماشي ماشي. هوبا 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 هوبا. داخلين على الصيف وهنحتاج مراوح زي دي. طب ليه كده؟ ليه كده؟ يلا بينا. اوعى يا ابن اللذينة قلت انت هتزق. جت معايا حظي. سلام يا عم. ده ايه ده؟ ماشي. مش شايف انا كده. هو اكيد دي مفتوحه كده. ايوه اهبط لغايه الاخر كده. والصندوق الاسود اللي في وشي ده حلو. ماشي السلم اهو يا ولد يا ابن اللذينة. اوعى توقعيني. ايوه خد يا ابن اللذينة خد خد وسع. اه طيب استنى يا ابني شمالك اهو. يلا ابو حسين مات. انزل اسلم يا ابني. خد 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 ها. ماشي
تنسوش بقى يا جدعان اللايك والسبسكرايب بقى وكده. عايز اوصل ل 1000 مشترك، يلا خلاص هانت اهو. يلا كل سنه وانتم طيبين. ماشي يا عم، انا افضل اضرب كده. يلا بالسلامه. ايه ده؟ يلا انزل من هنا. اه من هنا. ماشي ماشي كده كده. هذه بتوع صح؟ ايوه حلو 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 حلو. وبعدين كده في كده برضو. طيب يبقى ايه كده؟ هنا في حاجة كويسة؟ مفيش حاجة كويسة خالص. عديت عادي ازاي؟ مفيش حاجة؟ مفيش حاجة فعلا. ماشي ايه ده؟ ماشي. طب ما انا نط كده. ماشي اعمل ايه؟ نط وخلاص. المراحل بقت طويلة لازم اضربه. تعال يا ابني طول، تعال. عايزين تتضربوا؟ تعال. المراحل بقت طويلة قوي، بس ايه طبعا انت مع الوقت خلاص اتعودت على اللعبة، فبقت اتعودتش قوي يعني. بقت اللعبة ايه لحد ما اسهل، او بتعدي اسرع. مش لازم بقى اضرب كل اللي هقابلهم في سكتي، الا لو اللمبة بتاعت الباب عشان تنور لازم ايه لازم اضربهم كلهم. لكن غير كده انا ممكن امشي عادي خالص من غير ما اتعارك مع كل اللي هقابلهم عشان اكسب وقت. تعال. ماشي. اللمبة ما نورتش، ما عملتش الصوت. خد يا اسطى. حلو. تعال. خلاص كده ولا لسه؟ انت مش مت يا ابني؟ ايوه سمعت صوت اللمبه وهي لما نورت. يلا بينا قرب. ايه ده؟ هنا في ايه؟ ماشي مفيش اي حاجه. يلا هوبا. ايه ده؟ هوبا هوبا. ماشي. ايه ده؟ ده كراش بانديكوت ولا ايه؟ ايه؟ وسع وسع. فين البتاع برضه؟ اه ماشي. طالما هو ده في بتاع اهو. ايه ده؟ تمام تقريبا دي اخر المرحله. طالما مفيش باب ولا اي حاجه يبقى دي الاخر، ولا لسه مرحله طويله دي؟ السلامه يا ولد. تعال تعال. دم خلاص. في واحد منهم مات. حلو. خد خد. ماشي هات العصايه دي يمكن تنفع. اخر واحد ده. اخر واحد.